نسكافيه وشوف وجبة الغسيل إذا خلصت. جاي أعمل نسكافيه وشوف وجبة الغسيل إذا خلصت. جاي وهلأ لسخنت المي، المي على قد ما أنا باردة طولت حتى تسخن. اليوم معطلين الأولاد لأنه امبارح بعتوا على جروب المدرسة إنه الجو كتير بارد ورح ينزل تلج، فمشان هيك عطلوهم اليوم وبكرة. وعنا عن جد برا تلج، أنا قلت لكم امبارحة هوا تلج، اليوم نزل عنا تلج، فعطلوا الأولاد، بعتوا على الجروب إنه ما في دوام لا اليوم ولا بكرة. فطرت الأولاد وصلوا، هلا عم يستنوا آنستهم شوي وتوصل لأنه اليوم معطلين. كبين المي، اليوم الأولاد معطلين فإنه بتجي بكير. وهلا خلصت وجبة الغسيل، جاية طلعة وانشرة، ونقعت شوية رز، بدي أعمل للأولاد رز وفاصولية. خليني أطلع الغسيل. هلا خلصت وجبة الغسيل، جاية طلعة وانشرة، ونقعت شوية. هلا اسبدرينات الأولاد انغسلوا ونشفوا، طلعوا كلهم، طبقت لهم إياهم بالخزانة. وهي كمان هدول انغسلوا وضبيت لهم إياهم، نشفناهم جنب الدفاية كلهم. هلا اسبدرينات الأولاد انغسلوا ونشفوا، طلعوا كلهم، طبقت لهم إياهم بالخزانة. وهي كمان هدول انغسلوا وضبيت لهم إياهم، نشفناهم جنب الدفاية كلهم. هلا اسبدرينات الأولاد انغسلوا، وهي الفاصولية مسلوقة وجاهزة بس للطبخ. وهي الفاصولية مسلوقة وجاهزة بس للطبخ. وهي هلا عم بقلي الشعيرية، رح علق على الرز. هلا عم بقلي الشعيرية، رح علق على الرز. هلا عم بقلي الشعيرية. خلصت شغلي وعلقت على الفاصولية البيضة، وعلقت هون على الرز كمان. هلا ناطرتها تعقد. خلصت شغلي وعلقت على الفاصولية البيضة، وعلقت هون على الرز كمان. هلا ناطرتها تعقد. خلصت شغلي وعلقت على الفاصولية. وهلا خلصت العشاء وترتيب الطاولة، عملت لهم رز وفاصولية، يعني أكلة شتوية. طلعوا منظرة، شايفين؟ طلعوا منظرة بشهي. وهلا خلصت العشاء وترتيب الطاولة، عملت لهم رز. جاي ساوي قهوة لأنه رفيقتي عندي سهرانة عندي. جاي ساوي قهوة لإلي وإلها. هي قهوة المسا ما بيصير بلاها. خاصة إنه نحن عنا عطلة، يعني طلاب المدارس كلها عطلوا بسبب الثلج والجو والطرقات تسكرت، فهي عندها عطلة، أنا عندي بكرة كمان عطلة. غلت القهوة، بدي نرتب بس الصينية.